السلام عليكم. كيف ما تلاحظوا اليوم ان شاء الله غادي نديرو فيديو كيفاش تصاوب المجوره بهذه الطريقة هذه باش تجيك مجوره مستفين مع البيبان. الا كنتي اول مرة غتصاوبهم ان شاء الله هذا هو الفيديو المناسب لك ان شاء الله. ولا كنتي باغي تاخذ معلومات بشحال تيطلعوا المسائل، بشحال تيطلعوا الكوزينات، ولا بشحال تيطلعوا المجوره، هذه هي القناة ديالك. نتمنى الله تشارك معنا ان شاء الله باش توصلك جميع المعلومات بطريقة بسيطة وطريقه مزيانه. خويا الا كنتي اول مرة غتصاوبهم لازم تخدم على الباب اللي غيكون جنب المجوره باش ما تفوتوش. اذا تابع معايا حتى الاخر وغتاخذ المعلومة ان شاء الله كاملة. بحال البلاصة انا عندي فيها الباب، بلاصة عالية فيها 4 المجوره، ونخدم بالطريقة بهاد السكة هادي بحال هاد الشكل هذا. الا كنتي تشوف الصورة الفوقانيه الثانية، ها المجوره تيتحلوا 4 المجوره والبيبان الباب جنبهم، يعني خاص المجوره يمشيو assorti مع الباب، يمشيو قد قد. علاش نقسمهم انا فوق الباب؟ قسمهم فوق الباب باش تعرف شحال دير بين المجر والمجر. يعني كاين واحد المشكل، كاين مثلا 4 المجوره ولا 3 المجوره، كاين اللي تيدير جوج قد قد والاخر ديما تيجي ناقص ولا زايد. ما خصوش يكون زايد. عندك 4 المجوره خصهم يكونوا عبارة واحد ال minimum باش تكون الخدمة ديالك دقيقة. المهم تابعوا معنا الفيديو الاخر. هذه la brosse، تدير la brosse ضروري تما، ها هي فين كاينه تما la brosse، الكوانات باش تتجمع. هادشي اللي غيخصك باش تخدم ال cadre ديال ال face ديال المجوره. هادي ال coin هو هذا، ال coin هو هذا، هذا profil ديال الريف ديال الكوزينات. للاشارة خوتي بغيت نقول لكم ان الناس كاين شي client يكذبوا عليهم، تيقول لهم على ال profil ديال الكوزينات فيه اليما، فيه هادي، فيه هادي، داكشي كله كذوب. هذا فيه الريف فقط، فيه الريف وفيه النوع، ما فيش داكشي بحال اليما هكا سميات confort كونير، السميات كلهم ما كاين والو. الريف، خدمة الريف، كوزينة الريف، هادشي باش معروفة، يتغير فيها غير اللوان، اللوان هما اللي تيتغيروا. بالنسبة لخوتنا هذا هو الوجه، هذا هو الوجه. ملي تاخذ 4 بحال أنا عندي بالنسبة كل واحد شحال عنده، واش 3 ولا 4. بالنسبة هنا كاين 4 عندي، أنا خديت العبار ديال 4 بهاد الطريقة هادي، تحطهم تخلي واحد شوية ديال الجو بيناتهم. وراه طريقة ديال المجورة ما فيهاش طريقة وحدة، كاين بزاف ديال الطرق وكاين بزاف ديال النواع. أنا وريتكم دابا نوع، سهلت عليكم نوع، وإن شاء الله تابونا معنا، وإن شاء الله يكون شي نوع آخر عاوتاني تا هو نبارطاجيه معكم. مرحبا، ما كاين مشكل. كيما لاحظتوهم وجههم قادين، علاش درتهم من فوق الباب ودرتهم assorti قد قد؟ لاحظ الصورة التحتانية، شتي كيفاش؟ لاحظ الصورة التحتانية انها البيبان مشاو قدهم قد المجورة. هادشي علاش انا خدام لكم بالباب. انت كيفاش تطراسي عاوتاني بالباب منين نبداو المجورة من التحت ديالهم وفين يتوخروا عاوتاني، غيتوخروا هنا عاوتاني. انا غنحط لكم دابا عاوتاني ال face ديال المجورة، السكات اللي خدمنا بهم خوتنا هما هاد النوع هذا. ها الفيصان ديال المجورة غنحطهم غيجيو قد la trace قد قد، ضروري خصهم يجيو قد la trace قد قد، وهاكشي اللي كان. وتأكد ديما داكشي هذاك واش غادي مقاد. الطراسي فين دير السكات اللي تيمشيو عليهم، اللي تيتجليساو عليهم. انتبه معايا في هاد اللحظة مزيان، ها هما القسمة بين القسمة والقسمة، يعني طراسي نص سنتيم بيناتهم، كيجي داكشي زوين وحلو. ها حطيناهم كيف ما لاحظتو، انا دابا غنتقبو ليهم هادو. لاحظ مزيان، لاحظ مزيان. تاخد التقابي ديالك تزيد ليهم 4 الريفيات ديالهم باش يجيو مفورسين. انا ما تنظن التصوير واضح وباين. الريفيات كي قلت لكم. هما تيضربو ببساطة pince à rivet. اللي مابونيش تابوناو، شي like للفيديو، خاسرين والو، دعمونا ب like. كما تلاحظوا خوتي السكات يمشيو في بلايصهم بهاد الطريقة هادي. نحطو ال face الأول وتنطراسيهم من الداخل بحال الشكل هذا. هادي أصعب حاجة كاع في المجورة هما هادو، هي هادي خصنا نركزو معاها مزيان بحال الشكل هذا، وتنخرجوهم تنحطوهم تنتقوهم بخاطرنا. بالنسبة للثمن ديال المجورة خوتي تيتغير على حساب النوع ديال السكة وعلى حساب النوع ديال الخدمة، من 300 درهم للمجر حتى 500 درهم، 400 درهم للمجر بالنسبة للزبائن اللي غيشريو. تخدمو ب pince à rivet بلا كنتي واثق من نفسك والعبار شادو مزيان هو تضرب ال rivet من الاول. ما كانش احسن دير فيسات باش تعاود دير réglage، باش تعاود تخدم. كاين شي ما تريقل تريقل. كنت خوتنا ما تنساوش تابونا وما تنساوش تدعمونا ب like. كما تلاحظوا مشات تدخل بلاصتو مزيان. ناخد ديك الساعة العبار ديال العود. دابا ان شاء الله ندوزو لمرحلة الخشب ان شاء الله، مرحلة العود. تابعوا معنا مزيان. نديرو السيليكون هو الاول، تنحطو ليه العود ديالنا، العود ديال 8 لتحت. الطرف الصغير تيكون ديال 16. كليك تزكيه بالكولا ودير ليه وتعاونو بفيسات او دير ليه ريفيات. بحال هاد الشكل هذا، بحال هاد الطريقة هادي. وهنا غنديرو كوريرة من الفوق باش تغطي لينا العود، وتتجي assortie مع اللون ديال ال gris مع ال gris كورنيرة. خوتي المجورة راكم شفتوهم في وسط الفيديو كيف خرجوا، ولكن دابا حنا غنوريكم كيفاش غيجيو هنا. نركبوا لهم بونيات. بونيات حنا خليناهم حتى لهاد ال client هو اختار اللي بغا. هذا هو علاش مركبناش في الفيديو هنا، ولكن راه راكبين في اللقطة اللي تتبان. خوتي تنشكركم على تتبع هذا الفيديو، نتمنى تبارطاجيو وتشاركوا ديروا like للفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.